السلام عليكم بدر، ça va؟ مزيان، بخير؟ وعليكم السلام فاطمة الزهراء، بخير، كلشي مزيان. الحمد لله. شفناك غبرتي علينا وغبرتي على الزبائن ديالنا، بغينا نشوفوا علاش هاد الغبره، واش كاين شي جديد؟ بطبيعة الحال كنا شوية مشغولين مع المصنع، كنا مشغولين مع المواصفات، بدلنا بزاف الحوايج في البيبان. هادشي كان باش نكونوا ديما عند حسن الذوق ديالكم الرفيع، كل شيء يعني يستافد من الجودة ومن ال qualité. اجي معايا فاطمة الزهراء. حاليا تنشتغلوا مع واحد المصنع تركي اللي هو معروف بالجودة ديالو. المصنع كما تشوفوا فاطمة الزهراء هنا ايبوكي. تنشكر خويا مصطفى اللي تعذب معنا vraiment باش عطينا المواصفات اللي بغينا ويعطينا ال qualité اللي بغينا، وزاد شحال من حاجة من عنده. بالنسبة للمواصفات اللي خدمنا بهم اليوم فاطمة الزهراء، الحديد ديال هنا تيخرج في 1.2. الصباغه كما تتشوفي هنا راه نفسها هي اللي كاينه هنا. ال pliage اللي خدمنا على ثلاثة. الباب ديما تيكون صحيح، ديما تتكون يعني كاين الصح، واخا تعمر بال ciment. الناس تيخدموا بال ciment، الناس تيخدموا ب la mousse، راه بطبيعة الحال تيكون الصح. الصباغه اللهم بارك premier choix كما تتشوفي، ما فيهاش ماشي هذيك الصباغه اللي دايرة في السوق. خدمنا بربعه د les paumelles l'amiноx premier choix. هادو السيد ديك اللي تلقاه شوية حرش انت تجرح، يعني تيكون مضاد للجرح، ماشي بحال l'amiноx الاخر اللي داير في السوق. كما كتشوفي قربي، يعني راه ما كاينش كاع التجراح، واخا تصوري من الجنب ما تيبانش نهائيا التجراح. كما تشوفي يا فاطمة الزهراء هنا خدمنا اقفال هو اللهم بارك، خدمنا inox aluminium. بالنسبة les accessoires premier choix، شوف هنا les accessoires خدمنا ب aluminium premier choix ديال les accessoires، poignées aluminium مترو، وكاينه عندنا 80 سنتيم. هذا الموديل بالذات جات فيه مترو. العبار المقاس، ناكد لكم على المقاس. المقاس عندنا من هنا لهنا مترو و10، 2 و15، ومن برا عاوتاني كذلك مترو و10، 2 15. يعني la finition اللي كانت تتبقى من هنا تبقى بين الخشب حنا حيدناها. كما تشوفي، شوفي السمك ديال الكادر راه باين مقارنة مع الابواب الاخرين. la finition، الصباغه، شوفي la finition هنا فاطمة الزهراء. خدمة vraiment. ملاحظة لاحظتها اول ما دخلوا البيبان، لقيت بان la finition كاينه في هاد شوف شوف la finition، اللهم بارك. la finition عندنا هنا حتى بالنسبة لل pliage هنايا bombé، ماشي هذاك ال bombé اللي تيكون معيق. finition vraiment واعره، خدمة vraiment واعرة. بالنسبة للتصفيح، التصفيح كامل ماشي ورقة مسوديه مع ورقه، بالعكس عندنا ورقة complète و l'isolation full، يعني حتى دوك البلايص الصغار تيبقاو خاويين عمرناهم ب l'isolation. بالنسبة les accessoires ديال الباب اللي تيجيو معاه هما هادو. هنا poignée، يعني poignée تتمشي على حساب les accessoires في ال noir كما تشوفوها في الزهرة. عندنا هادي في ال noir كذلك، عندنا هادي في هاد ال design هذا، ماشي في ال design اللي كاين في السوق واللي داير اللي هو هذا. كما تشوفوا فاطمة الزهراء كاين فرق في ال design. هادي تتجي هنا، يعني غادي تركب من فوق من العين، يعني ال design ديالها vraiment واعر كما تشوفوا فاطمة الزهراء. تنشكر خويا مصطفى على هذا الشيء. هنا عندنا 6 points de blocage فعوض 4 اللي كانوا في السوق. عندنا جوج هنا، جوج هنا، وجوج هنا. تنتمنوا نكونوا ديما عند حسن الذوق ديالكم الرفيع. les modèles يدخلوا في هذه السلعة، هذا الموديل شوف اللهم بارك. فاطمة الزهراء اجي قربي لهاد ال poignée، شوفي ال design، شوفي اللون ال couleur اللي فيها، vraiment واحد ال couleur فضي واعر بزاف. les accessoires قربي فاطمة الزهراء لهاد les caches vraiment واعرين. la qualité لا تناقش، والناس ولا ال domaine عارفين هادشي. عندنا الباركي اللهم بارك، واو هادشي vraiment. Vraiment عذبنا مصطفى ال commercial ديال ال commercial اللي توقع على الخدمة ديال ايبوك، عذبناه شوية في الخدمة حيت طلبنا منه واحد ال pliage اللي ما كانش عندهم وخدا شوية الوقت باش يوجدوا لينا. هذا تركب هنا. هذا فيه les accessoires chromés، يعني تا ال poignées و les accessoires تيجيو chromés كما تشوفوا. تنتمناو ديما نكونوا بحسن التوفيق. عندنا هذا الموديل جا poignée ديال 80 سنتيم. عندنا فاطمة الزهراء حتى عندنا هذا الموديل، اللهم بارك. هذا الموديل هذا كانوا كيتسناوه الناس بزاف. هذا الموديل لا يناقش ولا يقاوم. شو la finition، الصراحة la finition ما عمري ما شفت finition هنا واعرة بزاف، وهنا الصباغه عرفتي واحد la qualité ديال الصباغه راه ما يمكنش. وهنايا ال sabot بطبيعة الحال تيكون الومنيوم. بطبيعة الحال كلشي دخل الومنيوم. عندنا هذا غني عن التعريف. دخل عندنا فاطمة الزهراء هذا الموديل. خصك شي نزيدو شي موديل واحد اخر ولا نقدروا باقي عندنا؟ مازال مازال مازال. كاين باقي عندنا هذا الموديل. تتمنى انه يبان على حساب كاين الشعر. الصباغه كما قلنا راه من الداخل. Vraiment نفس الصباغه اللي عندنا برا هي اللي عندنا لداخل، حيت كان تيجي هنا مصبوغ 100% وهنا تيكون مرشوش بواحد الرشه. عاودنا اكدنا ان الصباغه اللي تكون برا هي تكون لداخل على حسب الصباغ، على حسب شحال من حاجة. عندنا كذلك فاطمة الزهراء اللي جيتي هنايا عندنا السلعة موجوده، كاين ال marron كاين سميتو كاين. دابا تنوريكم السلعة اللي دخلت حاليا واللي تنتمنى تكون ديما عند حسن الذوق ديالكم الرفيع. عندنا الموديل محبوب الجماهير، l'effet bois، l'effet هنا ديال ال bardage تيجي مع كلشي. فاطمة الزهراء، فاطمة الزهراء قربي عندي la finition ديال هاد الصباغه شوفي. وكانت هاد الصباغه هما qualité بجوج مزيانين، ولكن هادي qualité vraiment زايدة اللي دخلت باينة من الشوفه. شوفي la finition، شوفي la finition. تنتمنى نكونوا ديما عند حسن الذوق ديالكم الرفيع. كاين واحد الموديل بدر spécial هو اللي بغيناك توريه لينا اليوم. بصح هذا الموديل هذا اول مرة تندخل المغرب. قول لنا بعدا اول حاجة، هضر لينا على المميزات اللي فيه، الحاجة اللي جبتي فيه. هذا الموديل خدمناه بحال الاخرين، متر 10 2 15 l'effet واو الرخام les accessoires. ولكن اهم حاجة فاطمة الزهراء في هذا الموديل اللي دخلنا ودخلنا كتجربة هي هذه العتبة الجاهزة. هذه عتبة تقدر تغطى بالالومنيوم الا بغيتي بطبيعة الحال، يعني bye bye رخام، وداعا خصني رخامه، وداعا الباب برخامته، وداعا ديك الهضرة الخاويه، وداعا ديك ال finition اللي لا علاقة، وديك الرخامه اللي تتجي ما تتسد والو. هذا هنا جبنا هذا الباب هنا فاطمة الزهراء. شوف هذا la finition فيه هنا joint، شتيه؟ يعني الباب كما خلاه خويا مصطفى بيتسكر كامل، يعني الباب كامل تيتسد الومنيوم لتحت la finition هنا، يعني ما تحتاجش رخام، يعني ما تتسد الباب سالينه، يعني ما يدخل لا صوت لا ضوء لا ماء. هنا ال joint داير بالباب complet كما تتشوفيها فاطمة الزهراء، داير بالباب تكون ال joint complet هنا. اللهم بارك. هذا الباب فيه كمية قليله، فيه خمسة تقريبا، خمسة ليسر خمس، يعني 10 الابواب اللي كاينه في البلاد كاملة في المغرب فيهم عتبة جاهزة. هذا الموديل اللي بغى يسارع الطلب مشات منه، ما عرفتش شنو مشى منه، ولكن باقا منه شي حاجة. تتمنى يكون ديما عند حسن الذوق ديالكم الرفيع. باب عتبة جاهزة، يعني تتسد الباب ما تتبقى حتى حاجة تدخل، لا صوت لا والو. Surtout لا خدمتي ب la mousse ودرتي l'isolation phonique 100% راه مستحيل ان يدخل الصوت، حيت الباب vraiment السلعة صحيحه. نتحدى شي واحد هنا حاليا في المغرب تكون عنده نفس la qualité السلعة ديال ايبوك الشائر البحري كما عودناكم ديما ب la qualité. بالنسبة للاثمنه واش نخليو لكم في تتعيطوا ولا نقول لهم هنا ما عرفتش، نشوفوا فاطمة الزهراء شنو طلب. حيت الاثمنه بعض المرات ملي كتقول الاثمنه، حيت الاثمنه كتلقاهم كيختلفوا بعض المرات على حساب الموديل. بحال دابا مثلا هذا الموديل هذا ماشي هو الثمن ديال هذا. هاد ال marron معروفين تيكونوا زايدين شوية في الثمن. منين تتقول انت مثلا 3000 درهم او لا 2800 ولا 2900، ملي تي ال client تيسمع غير داك البديه ديال الفيديو تيقول الثمن، ملي كتصيفط ليه انت الموديلات كاملين، مثلا كتصيفط ليه الموديلات كاملين، كيختار لك هذا، اولا مثلا يمشي لك لل bombé، اولا مثلا يجي لك لهذا، كيقول لك هذا وكيقول لك، كتقول ليه الثمن ديالو، تيقول لك ولا راه قلتو نتوما في الفيديو غير 2800 ولا 3000 درهم ولا، فهمتي؟ بالنسبة لا. لا، حيت كاين بعض ال clients ما تيكملش الفيديو، كيبدا غير البديه ديال الفيديو. الناس اللي بغاو يعرفوا الاثمنه 100%، حنا نديطايو كل qualité وكل marque، نديطايو les prix ديالها. خليكم معنا rapide ونعطيكم الاثمنه دغيا دغيا. بالنسبة ل l'amiinox، شنو هو l'amiinox؟ للناس اللي ما عارفين شنو هو l'amiinox، هذا هو l'amiinox، هذا l'amiinox، هذا l'amiinox، هادشي كامل اللي هنا فاطمة الزهراء. ولكن بلاتي نشرح واحد القضية اللي بزاف انا ما فهمتش، بياعه وشرايه وكي هما براسهم غالطين، كيبقاو يقولوا لهذا اللي كيبقاو يقولوا الناس راه PVC. هذا ماشي PVC، هذا فرق كبير بينه وبين فاطمة الزهراء، ما نهضرش على البياع والشرايه كل. لا، حيت قلت لك بعض المرات انا client يعيط لي تيقول لي واش عندكم بيبان ديال PVC. المهم هذا المنظر هذا، هادو ماشي PVC. بحال هكا l'amiinox PVC. ها هو ال PVC، PVC هو هذا. PVC مغلف، انت الا جيتي هنا مغلف بورقه ديال PVC. هذا PVC، هذا l'amiinox. يعني هاد الموديلات اللي كتلقاو في السوق بحال هكا كاملين، هادو سميتهم l'amiinox ماشي ال PVC. ها هي معلومة جديده، هادو. كنعطيكم معلومات، نعطي حتى الناس اللي تيبيعوا ويشريو. قلبوا شويه، بحثوا شويه، سولوا المصانع اللي كنتو تتعاملوا مع المصانع، كنتو تشريو من هنا من البلاد، سولوا الدراري اللي تشريو عندهم، راه يعطيكم معلومات. راه تكون عندهم بطبيعة الحال معلومات وتكون عندهم الاسماء. l'amiinox هذا فاطمة الزهراء تيبقى ب 3000 درهم مع خدمة التركيب، توصيل في النواحي. كانت بلاصة سميتو، ديك الساعة تنشوفوا الا كانت شي حاجه ما دار في ال prix ديال ال transport. بالنسبة لل OV، ال OV ال marron، الناس اللي ما عارفين شنو سميت ال marron، الناس اللي تيقولوا ليه الليكس، هذا سميتو OV. هاد اللي في هذا OV. هاد سميت بزاف الناس ما عارفين. ماشي بزاف، كلشي ما عارفهاش. هذا ال OV. بالنسبة لل OV الناس تيبقى 3400 درهم مع خدمة التركيب والتوصيل. هادو ماشي مضروبين باللازق، هما محفرين. la qualité ديالهم هنا ماشي بحال l'amiinox وماشي بحال ديال PVC وماشي haut de gamme كما تتقولوا العباد الله. هذا OV 3400 درهم، راه ماشي haut de gamme. الناس اللي تكذبوا عليكم تقول لكم haut de gamme ولا تقول لكم فيهم جوج طولات، راه ماشي haut de gamme. OV 3400 درهم. l'amiinox 3000 درهم. خشب، خشب chêne طبيعي، الحديد 1.5، درنا عليه فيديوهات بزاف. الحديد 1.5، صباغه spéciale، encadrement ديال الباب الومنيوم. ما عرفت واش تبان من هنا، ما غاديش تبان. قفل سونترال، قفل سونترال فاطمة الزهراء، يعني قفل تيضرب هنا وهنا والفوق. قفل central، poignée aluminium، خشب طبيعي chêne. بالنسبة لهذا راه فيه الدورة كاملة ديال الباب الومنيوم، ماشي حديد بحال ما الاخرين. غاديش يبان حيت كاين وفيه double joint. voilà، فيه joint في الدفو و joint في هذا. تيبقى ب 6000 درهم. ال bombé شحال؟ 3800. 3800 درهم، مغلف بال PVC. هذا هو اللي تنقولوا PVC، مغلف بال PVC. اما هذاك ماشي PVC، l'amiinox. عباد الله، l'amiinox، اتقوا الله في انفسكم. هذا مغلف PVC وهنا فيه PVC. بعد المرات تيكون فيه هنا l'amiinox، بعد المرات تيكون فيه هنا ال PVC. تنتمناو نكونوا ديما عند حسن الذوق ديالو. تنحاولوا نعطي فكرة ونوعي الناس اكثر من بيع فاطمة الزهراء. هادشي كلشي هنا l'amiinox، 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 l'amiinox 3000 درهم. هذا OV، ولكن هنا كاين l'amiinox، هنا مخدوم l'amiinox. هذا تا هو الثمن ديالو كيبقى 3000 درهم. 3000 درهم. الدار ديال البابا فاطمة الزهراء، شتي؟ double face، double face. صراحة باب واعر، ندي واحد منه عندي للدار ان شاء الله. تتمنوا نكونوا ديما عند حسن الذوق ديالكم الرفيع. اللي محتاج شي حاجه، محتاج شي استفسار، مرحبا به. معكم بدر بحري، شكرا. بالنسبة قبل ما تسالي بدر، بالنسبة للبيبان راه ماشي كلشي فيه اربعة ديال البوميلات. هاد ال qualité اللي دخلت جديدة اللي هضر لكم عليها بدر دابا راه كاملة فيها اربعة ديال البوميلات، ولكن راه كاينين des modèles اللي ما فيهمش اربعة ديال باش ما البوميلات. نكونوش متناقضين، حنا انا من النوع اللي ما تحكرش على ثلاثة بوميلات ولا اربعه. هادو مصطفى، شكرا ليه مرة اخرى، هو زادنا بوميل هنا، وحنا ما تنحكروش عليهم حيت ما تتزادنا لا فلوس لا في والو، ما تعطيناش فرق حتى بالخدمه، ما كاينش فرق. soit ثلاثة البومينات soit اربعه، راه ما كاينش فرق. غير هي soit درتي ثلاثه، soit اربعه، soit خمسه، soit سته، هذا هو اللي تيدير الفرق. الحديد هو اللي تيدير الفرق. كان عندك الحديد ضعيف، درت 10 د البوميلات ما عندهم حتى معنى. كان عندك الحديد الصحيح، راه تدير ثلاثه، وحده، جوج، وحده لتحت. خدمنا بها سنين والحمد لله تنخدموا بها، ما عمر كان فيها شي مشكل، يعني ما كاينش مشكل. هادو فيهم اربعه، هذا من فضل ربي. فهمتي كيفاش فاطمة الزهراء؟ بحال هنا هادو فيهم ثلاثه، فاطمة الزهراء، خدمنا بهم. وكاينين موديلات اخرين، كاينين موديلات اخرين فاطمة الزهراء فيهم اربعه. انت الا جيتي لهاد الموديل هذا حتى هو فيه اربعه، واخا ما تمسلهاش فيه. انت هنا شتي، يعني الا كانت اربعة هذا من فضل ربي، كانت ثلاثة راه تما خدمة. اهم حاجة هي la qualité ديال الحديد، واهم حاجة هي la qualité ديال الباب. هذا هو الباب، اي هذا هو الباب اللي قلنا خشب طبيعي فاطمة الزهراء، les paumelles. درت عليه فيديوهات بزاف، بركة ما نمدح فيه. تنتمنى نكونوا ديما عند حسن. هضر لنا بدر على la localisation عافاك. اه oui، مرحبا. بالنسبة ل la localisation ديالنا، مدينة سلا، الضحى، ابواب سلا. الناس اللي جايين من سلا، الناس اللي جايين من سلا، نشرح لكم. هي هذه الطريق. هي هذه حنا جينا الطريق. في الطريق هذه، الا جيتي من حيش معو، الطريق الوسطانيه اللي كتدي حتى للديناسيون، يعني هاد الناس هادو اللي غاديين للديناسيون. بصح اللي هي ولا غادي هكا غادي لحي الامال، هي حيش ولات معو. صراحة طريق حنا جينا في رئيسية تيديروها الضحى الناس. ابواب ساله، يعني هذه ولات طريق رئيسيه، هي اللي كيديروا بزاف ديال الناس اللي كيكونوا مثلا غاد القنيطره، بوقنادل، وجات حدانا حليمة 3. حنا الى الناس اللي يجيو من طريق قنيطره، حليمة 3 هي هذه، راه كتبان لك مكتوبة حليمة 3، غير هي دايرين خط متصل، يعني ما يمكنش تهبط عاد الهبطه هذيك، خصك تجي حتى للضحى ودير rond-point وتهبط حتى الاخر ديال الدوبوكو ودور عاوتاني على يدك اليمين. هاي المهم هذه حليمة 3، ها هو المحل ديالنا، الله يسخر الامور. بالنسبة للناس اللي جايين من القنيطره، الناس اللي جايين من القنيطره غادي توصلوا ال barrage اللي كاين ديال البوليس ديال مدينة سلا، اول barrage، une fois تفوتوا كاين rond-point، دوروا à droite رقم 30، تلقاو في الفيديو، اتصلوا ولا نصيفطوا لكم localisation توصلكم حتى لباب المحل. شكرا لكم مرة اخرى، كنتمناو نكونوا ديما عند حسن الذوق ديالكم الرفيع. اللي محتاج شي حاجة ولا اللي محتاج شي استفسار، حنا موجودين دائما، تنحاولوا نجاوبوا اغلبية ديال الناس. تنتمناو نكونوا ديما عند حسن الذوق ديالكم الرفيع. معكم بدر بحري، شكرا، مرحبا بكم الى فيديو قادم ان شاء الله.